عندنا هنا واحد لا رياكسيون à 298 وطلب منا البروف نحسبو delta H à une température اللي هي différente. Donc delta H 0 de cette réaction à une température différente اللي هي 1273 Kelvin. Alors كيفاش غنحلو هاد المشكلة زينب؟ عندك شي إيدي؟ ما عرفتش عندنا واحد لا رياكسيون à une température وطلب منا نحسبو une température une réaction à une autre température. Alors شنو غنديرو هنا tout simplement؟ هاد سي اش 4 شنو غنديروه؟ دابا هو فاش كاين انيسيالمون اش من température فين كاين سي اش 4؟ انيسيالمون كاين في une température اللي هي très bien اللي هي 298 اللي هي 25. Donc CH4 il se trouve à une température, la température ambiante, donc اللي هي 298 كيلفين. شنو غادي نديرو لهاد CH4؟ غنهبطوه لاش؟ غنرفعو له لا température jusqu'à 1200. Très bien. 1273 كيلفين. دونك كيفاش غيولي الا كان عندك غاز في واحد لا température وزدتي رفعتي ليه لا température كيفاش غيولي؟ وي ان غاز رفعتي ليه لا température شنو هي ليطا اللي غيولي فيها؟ وي يبقى ديما الغاز نو. تري بيان يبقى ديما الغاز لان هي المرحله الاخيره. دونك هذا il va rester gaz. de la même manière O2 شنو غادي نديرو ليه حتى هو؟ هو élever la température غيبقى ديما الغاز. Très bien. شنو هي دلتا اش اللي بكناتنا من هاد الطريقه باش كنرفعوا لا température؟ هي دلتا اش دو كوا؟ سميوها دلتا اش ديشوفمون ياك؟ شوفاج سميوها دلتا اش 1. ديشوفمون. فوالا دلتا اش ديشوفمون 1 هادي دلتا اش ديشوفمون 2 اي ابري بالنسبه للسي او 2 حتى هو شنو غنديروا ليه؟ تا هو نرفعوا ليه لا température. نرفعوا ليه لا température. Le CO2 gaz. Delta H d'échauffement 3. Très bien, delta H d'échauffement 3. Au H d'ozo H2O تا هو نرفعوا ليه لا température غادي يولي لينا H2O gaz. غيولي لينا واش ديريكتومون غيولي غاز؟ هو السؤال المطروح. واش ديريكتومون اش دوزو غيولي الغاز ولا خصنا نشوفيو واحد غيبقى تيوصل ل 100 كيلفين. تري بيان. دونك من 298 هي 25 ياك؟ دونك شنو غنديرو في بروميي طون؟ اون فا شوفي لو داكوغ غادي نسخنو الماء. دونك il va rester comment؟ نزيدو لها 75. Oui. Il va rester toujours liquide. Très bien, il va rester liquide. C'est bon. شنو هي دلتا اش اللي مكناتنا من هاد العمليه هادي؟ سي دلتا اش ديشوفمون ياك؟ نسميوها دلتا اش 4. مي دونك هنا راه وصلنا دابا شوفيناه جوسكا لا température 300 كيلفين ياك؟ لا شحال هي 100 بلس 273 هي دونك 100 degrés اون سيليسيوس. اون كيلفين شحال هي؟ 100 degrés. اون كيلفين هي 373 كيلفين ياك؟ هي 373. فوالا. ولا 273. ابخي شنو غنديرو الاش دوزو ليكيد؟ غنزيدو نبقاو نشوفو فيه حتى يوصل لينا الغاز جوسكا 100 degrés. Très bien. Donc
غتبقى لا طومبيراتور كيفاش؟ غتبقى في الصفر. تري بيان. دونك لاحظتي دابا المشكل في الشونجمون د فاز هو اللي كيكون فيه البروبليم. هادو الا لاحظتي ساهلين. دونك غادي يولي لنا غاز ياك à quelle température? À la même température. C'est une transformation isotherme. À la même température. Très bien. عاد ابخي شنو غادي يولي لنا ملي غنسخنوه لدرجة الحرارة النهائية؟ شنو غادي يعطينا؟ وي غادي يعطينا 1272 كلفن. غاز. غيبقى دونك وصلنا دلتا اش 4 ياك. هادي دلتا اش 5 وهادي نسميوها دلتا اش 6. فوالا سي كلير. وي وي. الوغ دابا غادي تقولي لي شحال كيساوي لا سوم. ناخدو لو سونس بوزيتيف ديالنا كوم سا. دونك باش ما يخربقوكش الاسهم هاد المره، حدا غير هاد السهم الفوقاني هو اللي كيتعكس، الشيء الاخر كله صافي. ولكن هنا راه هنا وي هنا القضيه هنا راه لاحظي. المهم يلا سيري غير منك راسك وجبدي لي شنو كاين تما، وردي البال شوفي هاد السهم هاد السهم واش غادي مع الخضر ولا لا، ولا متعاكسين. شوفي الحمر قبيله كنا كنديرو اسهم للفوق الا عقلتي. قبيله كنا كنمشيو هكا وكندورو هكا وكنعاودو نطلعو. دابا راه ولا العكس، كنعاودو نطلعو. دابا راه عاودنا نهبطنا وغيكون ناقص. تري بيان. يلا فتي عليا دابا. دونك شنو غنديرو؟ الوغ دلتا اش 1 زائد دلتا اش 2 زائد جوج دلتا اش 2 زائد دلتا اش دو رياكسيون ناقص دلتا اش 3. تري بيان. فيني تاهي ناقص دلتا اش كيو 1 ولا شنو نسميو بحال هاديك 4 6 وهادي 5 وهادي 4. صافي دلتا اش 4 ناقص دلتا اش 5 ناقص دلتا اش 6. لو تو شحال كيساوي؟ زيرو. نسينا هادي مع السهم ناقص دلتا اش نسميوها ار بريم باش ما تخلطش لنا مع الفوقانيه مع التحتانيه. دونك نسميوها دي بريم. لو تو كيساوي شحال؟ زيرو. سي بون. زيرو. وي فوالا دونك أستاذ عرفتي كنتلف إمتى خاصني ندير لي تروك ستوكيومتريك؟ فهمتيني؟ وي فهمتك. دابا شوف وي هنا سيتي اون طري بون كيسيون. وي نورمالمون هنا راه خصنا نزيدو لي كويفيسيون. هنا خصني نزيد 2 فوا دلتا. وي هنايا سي نورمال باسكو هو في التمرين شنو كيكون عاطيك؟ كيكون عاطيك لا شالور لاتونت. سي بون كيعطيك ال مثلا كيكون عاطيك لا كاباسيتي. احنا غنشوفو كيفاش كيكون عاطيك لا كاباسيتي دو دو غاز. دونك خصك هنا بويسكو عندك دو موليكول دونك غادي تطبقي الفو ملتيبليي بار 2 حتى هنايا. دونك فين عندنا 2 H2O دونك حتى هنا غادي نضربو هادو كلهم في 2.
سي بون. نرجعو ندوزو للحساب دابا. حنا داكوغ. راه اللي مهم عندنا هو الحساب. دابا غنحاولو كل وحده نحسبوها. يلا قولي لي شحال كتساوي دلتا اش 1. دلتا اش 1 سي ان ياك سي بي. ديك لا فورمول ديال شحال هادي؟ ان سي بي. دونك نعاود نفكرك بها. داكوغ. دابا كل وحده خاصني ندير لها بوحدها. وي كل وحده خصك تحسبيها بوحدها. دي اش كتساوي ان سي بي دي تي. Cela veut dire que delta H كتساوي l'intégrale من T1 T2 ولا T final T CP dt. C'est bon, عقلي على هادي. دونك N constante CP constante دونك NCP دلتا T. عقلي كاع تسير على هادي وتهناي. NCP دلتا T. صافي. NCP دلتا T. C'est bon. دونك تي عليا شحال كتساوي دلتا اش 1؟ تساوي سي بي اللي نجبدو هي لا كاباسيتي. كيكون عاطيك في المعطيات السي بي ديال اش 2. عطينا. كيكون عاطيك السي بي ديال سي اش 4 السي بي ديال او 2. بيان سور كيكون عاطيك السي بي ديال او 2 غاز ماشي هي ديال او 2 ليكيد ولا مختلفين. دونك كيكون عاطيك هادو لتحت ضروري كيكون عاطيهم في لي دوني. سي بون. دونك دلتا اش شحال كتساوي؟ سي ان سي بي. ان سي بي عطيني الانترفال د لا طومبيراتور. خاصني ندير 273 ياك ناقص 200 تري بيان 1273. ياك هي هادي لا طومبيراتور فينال مو لا ناقص طومبيراتور 98. تري بيان. ندوزو لدلتا اش 2. الوغ دلتا اش 2 كتعطينا ان سي بي. هنا باش نصحو واحد المشكل مع ماشي كلهم عندهم نفس لي سي بي. دونك السي بي ديال سي اش 4 هنا وديال او 2 شنو غنديرو؟ السي بي ديال او 2 فازي حتى هي فاكتور دو فاكتور دو 273 موان 298. وزاد حيت دابا عندنا جوج دلتا اش. وي هادي دابا غير دلتا اش بوحدها اللي كنحسبوها من بعد غتضربي في هنا في هاد المعادله هادي. نورمالمون خصنا نديرو هنايا دو دلتا اش 2 شكون اللي مضروبين في 2 عاوتاني هنايا 4 مع 5 مع 6 دونك 2 فوالا. سي بون. دلتا اش 3 شحال كتساوي؟ ان سي بي تاهي بحال فوالا دلتا اش ار. مي اتون دلتا اش 3 حتى هي ودلتا اش ار كتكون هذه في المعطى. هذه هي اللي علاش كنقلبوا هي لانكوني. هذه هي لانكوني منها ملاش فوالا هذه هي لانكوني كاع علاش كنقلبوا حنايا. دونك كلشي معروف من غير هذه. يلا عطيني دلتا اش. عطيني دابا اللي كنتسنى هما دلتا اش 4. عطيني كيفاش نحسب دلتا اش 4. دلتا اش 4 ان سي بي ديال اش. تري بيان ديال اش دوزو اش من فاز ليكيد. تري بيان ليكيد. اونتر بارونتيز اونتر بارونتيز عندنا عاوتاني ان سي بي. اونتر بارونتيز باردون عندنا 373 ناقص 298. ودلتا اش ensuite عندنا دلتا اش 5 هي ان سي بي اش 2 او غاز. ردي البال راه عندك لا طومبيراتور كونستونت دونك غادي تعطيك 0
سي شنو كتسمى هاد لا ترانسفورماسيون دلتا اش 5 سي شنو كنسميوها سي لا شالور La chaleur latente. très bien latente de quoi D'accord. D'évaporation. très bien de vaporisation دونك هادي تعطينا هي ان ضروري هنا تضربي في لو كويفيسيون ان في لو نومبر دو مول ان ال في سي بون فوالا دونك D'accord. هادي حتى هي كتكون في المعطيات لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون كتكون معطيه بقات لك دلتا اش 6 يعني à chaque fois j'ai un changement de phase كيكون عطاني la chaleur latente ديالو. ضروري دونك دلتا اش 6 شحال كتساوي Alors delta H6 هي عندنا NCP H2O gaz ديال 1273 ناقص 373. سي بيان فوالا دونك هادشي اللي كاين ومن بعد كتجي تعوضي كيبقى لك ان سول انكوني اللي هو هذا اللي درنا بالصفر هنا هو دلتا اش دو رياكسيون ممتاز بحال دابا عندنا بلس دلتا H1 ناقص دلتا H1 سي با لي ميم. لا راه عندك دو تمبيراتور ديفيرون دلتا اش il dépend de la température يعني الا حسبتها مثلا في 25 درجه ماشي الا حسبتها في 100 ولا فشي سي بون دونك نورمالمون حنا علاش كنقلبوا راه على دلتا اش بريم هادي هي علاش تنقلبوا هادو كلهم كيكونوا معطيين من غير دلتا اش بريم كيكون عاطيك البروف لا رياكسيون ا 298 وانت كتحسبي ا 1273 سي بون D'accord. فوالا دونك فوالا هادو هما لي كالكول ديال لي زونتالبي هذا كيتسمى لا لوا دو كيرشوف La loi de Kirchhoff. كاين حتى في الالكتريسيتي واقيلا في الفيزيك لوا دو كيرشوف صافي واضح دابا غيبقى لك غير تخدمي كلكو زيكزيرسيس في البي دي اف اللي كنت عطيتك هاد ليكزومبل راه من صافي واخا استاذ. هذا اللي خدمنا دابا D'accord. ندوزو دابا فوالا le deuxième principe de la thermodynamique